Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la cinquième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 2. Donc aujourd'hui, nous avons la leçon 9, les fractions, dans la page 46. Donc on va passer à la page 46. Donc on va commencer par l'exercice numéro 7. Observe attentivement les fractions 2 tiers et 3 sur 2 sont des inverses. Donc, هنايا كيعطيونا واحد l'exemple باش comment calculer la multiplication d'un nombre fois son inverse. Nous avons déjà vu précédemment l'inverse d'un nombre, d'une fraction. Donc, فاش كنمultiplier un nombre fois son inverse, دائما كنلقاو 1. Donc, calcule alors les produits suivants. Donc, هنايا on va faire la même chose. Donc, on a 5 fois 2 sur 2 fois 5, donc est égal 10 sur 10 est égal à 1. علاش هاد l'exercice كيعودونا دائما فاش نلقاو le numérateur et le dénominateur بحال بحال dénominateur بحال بحال غادي نختزلوهم يعطيونا 1. donc عندنا 4 fois 3 sur 3 fois 4 est égal à 12 sur 12 est égal à 1. Donc 5 fois 8 sur 8 fois 5 est égal à 40 sur 40 est égal à 1. Donc la règle, lorsqu'on multiplie un nombre avec fois son inverse, on trouve 1. Donc pour le deuxième exercice, complète. Complète, on a 270 fois 2 tiers est égal, donc علاش لأن عندنا هنا 1. كنضربوا هذه في هذه كتعطينا هذا الشيء وهذه في هذه كتعطينا 1. Donc d'abord on va multiplier 2 fois 270. Donc 2 fois 0 est égal à 0, 2 fois 7 est égal à 14, on ونحتفظوا بواحد. Donc 2 fois 2 est égal à 4, 5. Donc 540 sur 3. Sur 3, هذا واش multiple de 3. Oui, donc هذا il est divisible par 3. 54 كتقسم على إذا هنايا كنعتبروا هاد لو زيرو كوميتون ما كاينش وكنقسموا 54 على 3. دونك 54 على 3 كيفاش انا غنقسمها؟ 24 و 30. 30 الا قسمتها على 3 كتعطي 10، 24 الا قسمتها على 3 8. اذا كتعطينا 18. اذا 18 ونزيد زيرو دونك 180. دونك الا بغيت نفيريفي 3 في 8 24 نحتفظ بجوج 3 في 1. فوالا دونك اكزاكتومون. دونك دون لا بواط il y a 270 perles. إذن في هاد لا بواط كاين مجوهرات. donc les perles اللي هما je crois que لآلئ. les 2 tiers des perles sont jaunes. يعني الثلثين تاع هاد اللآلئ لونها يعني أصفر. trouve le nombre des perles jaunes. إذن qu'est-ce qu'on va faire؟ إذن بالنسبة هنا je vais expliquer هاد القضية هذه. دونك هنا بالنسبة للأعداد الكسرية. عندنا 266 70 هذا بالنسبة هذا لو نومبر. شنو هو لو نومبر؟ لا فراكسيون كي ايكيفالونت، لا فراكسيون اللي كتكافئ هاد لو نومبر هي 1. دابا حنايا عندنا 2 tiers. لا فراكسيون 2 tiers وبغينا نلقاو لو نومبر اللي كيكافئ هاد لا فراكسيون هادي سي تو، يعني كلشي. بينما هادي سي اون بارتي، يعني الا بغينا نمثلوها غادي نجيو نمثلوها بهذا الشكل هذا 2 tiers. يعني دابا حنا بغينا 2 tiers ديال تو. لو تو كيمثل لينا جميع المجوهرات اللي هي 270. دونك دابا بغينا نعرفوا شحال كيمثل هاد 200 هاد لو 2 tiers كعدد كسري، شحال كتمثل لينا في الاعداد. بغينا نعرفوها بالاعداد ماشي بالعدد الكسري. اذا ولهذا خصنا نفرقوا دائما في الرياضيات بين لو نومبر ولا فراكسيون. دابا هنا عطاوني لا فراكسيون خصني نلقى لو نومبر. شي مرات كيعطيوني لو نومبر خصني نلقى لا فراكسيون. دونك دابا كيسكو جو في فير؟ جو في ملتيبليي لا فراكسيون fois le nombre total اللي هو 270.
اذا انا في نفس الوقت طحت في لوبيراسيون دو قبيله. اذا شحال غتعطينا؟ دونك دو 180 بيرل. اذا لي دو تيير ديال لي بيرل هو يعني الثلثين كيمثل 180. كيفاش درنا ليها؟ كنضربوا لا فراكسيون في لو نومبر توتال. اذا هكا غنعقلوا عليها، لا فراكسيون فوا لو نومبر توتال كنلقاو العدد الجزئي الذي يكافئ لو دو تيير. دونك هادشي غادي نشوفوه ربما في ليكزيرسيس سويفون. دونك ليكزيرسيس 9 لي 3 كار ديال 80 بواسون دان لاكاريوم سون روج. اذا لاكاريوم هنايا لي بواسون في هاد لاكاريوم كاين عندنا 3 على 4 منهم باللون احمر. لو ريست سون ملتي كولور، الباقي ملونين بالوان مختلفه. دونك لاحظوا جيدا هنا، calcule le nombre, écrit la fraction. دونك هنايا هادشي اللي قلت انا قبيله مرة لا كيستيون. ولكن شنو عطاونا؟ عاوتاني عطاونا هنايا لا فراكسيون. هادي لا فراكسيون وهنا لو نومبر. اذا عندي دي نومبر اي دي فراكسيون. اذا بحال هاد ليكزيرسيس خصني نفرق بين لا فراكسيون و لو نومبر. دونك عندنا لا فراكسيون و لو نومبر. دونك في البدايه قالوا لي عندنا شحال لي بواسون؟ 84 سي ان نومبر، ولكن سي ان نومبر توتال. هذا التوتال ديال كل ديال لي بواسون اللي كاينين. شحال كيمثل كفراكسيون؟ سو فورم دو فراكسيون كيمثل 1. دونك الا بغينا نمثلوه اون ريبريزونطاسيون غادي نديرو هكا، هو لو تو. شنو قالوا لينا؟ قالوا لنا لي 3 كار ديال هاد لو نومبر توتال. لا فراكسيون يعني هادي لا فراكسيون. اذا لا فراكسيون اللي عندنا دابا هو لو 3 كار. هادو سو سون كوا؟ هادو سو سون دي بواسون روج. سو سون دي بواسون روج. لي 3 كار سون روج. دونك شحال عندنا ديال لي ملتي كولور؟ دونك هنا اكسكوزي موا. دونك هنا اذا عندنا لو نومبر توتال ديال لي بواسون، عندنا لي روج وعندنا لي ملتي كولور. على مستوى لي نومبر عندنا فقط ديال توتال، وعلى مستوى لي فراكسيون عندنا ديال التوتال وعندنا ديال لي روج. اذا هما لا كيسيون اللي سولونا دابا كالكي. دونك لا 3 كار الا بغينا نمثلوها هنا في التمثيل غادي نجيو نقسمو هذا سور 2 ثم سور 2. اذا الا بغينا نريبريزونطيوها دونك عندنا لي 3 كار. هذا هو المعنى ديال لي 3 كار ديال لي بواسون سون روج. يعني شحال بقى ليا في لا فراكسيون ديال الملتي كولور؟ بقى ليا 1 كار. هذا هو السؤال اللي جاي. ولكن حنا دابا شفنا دونك لا كيسيون دابا كالكول لو نومبر دو بواسون روج. دونك هذا علاش كنقلب. عندنا لو نومبر توتال ديال لي بواسون وعندنا 3 كار كوم اون فراكسيون. دابا الا بغيت لو نومبر شنو كندير؟ كنضرب لا فراكسيون في لو نومبر توتال وهنا كنلقى لو نومبر ديال لو روج. اذا عندي 3 كار اللي كيمثل لي لا فراكسيون ديال لي روج غادي نضربو في لو نومبر توتال اللي هو 84. دونك هنايا الا بغيت نحسب هادي غادي نطبق داكشي اللي شفنا في ليكزيرسيس بريسيدون. دونك عندنا 3 فوا 84 سور 4. اذا هاد 84 كنشوفها قابله للقسمه على 4. هما داروا لي هنا الا بغيت ندير لي زوبيراسيون، ولكن حنا غادي نديرو حساب ذهني. 84 الا قسمناها باش نقسموا واحد العدد على 4 شنو نديرو؟ غنقسموه على 2 ونعاودو نقسموه على 2. اذا 84 الا قسمناها على 2 كتعطينا 42 و42 غنقسموها مرة أخرى على 2 تعطينا 21. إذا 3 في 21. هذا فاش قسمتو عطاني دونك هاد 84 على 4 كتعطينا 21. دونك 21. دابا غادي نضرب 3 فوا 21 شنو غتعطينا؟ 3 فوا 1 اي 3. 3 إذا 36 63. دونك 63. دابا هاد لو نومبر هذا شنو هو؟ هذا هو لو نومبر
ديال لي بواسون روج، ديال لي بواسون روج اللي ما كانش عندي قبل. شكون اللي خلاني حسبتو؟ لا فراكسيون تاعو مع لو نومبر توتال ديال لي بواسون. دابا لا كيسيون سويفونت écrit la fraction qui représente les poissons multicolores. دونك لا فراكسيون اللي كيسولوا عليها دابا هادي. اذا شنو غادي ندير باش نلقاها؟ هي ان كار من لا ريبريزونطاسيون هي هادي، ولكن واش نقدر نلقاها؟ غادي ناخد ان وغنقسم منه 3 كار، لان هاد لو ان كيمثل ليا لي بواسون كاملين كفراكسيون كوم اون فراكسيون، وغنقصو منه لي 3 كار دون فراكسيون، وغادي نلقاو دونك 1 موان 3 كار، وهذيك النتيجه غنلقاها هي لا فراكسيون ريشيرشي. دونك غادي نجي هنايا ندير لوبيراسيون، دونك 1 موان 3 كار. دونك هنايا عندي المقام لو دينوميناتور هو 1، دونك باش غنوحد المقام لو دينوميناتور ريدوي غادي يكون هو 4. دونك هنايا غتعطينا 4 sur 4 moins 3 sur 4 est égal 1 quart. دونك وفي لا ريبريزونطاسيون تاعنا اذا كتبان بان فعلا 1 quart هي لا فراكسيون ايكيفالونت ديال لي ملتيكولور. دونك هنايا ليكزيرسيس هذا il faut faire attention هنا، il faut différencier entre la fraction et le nombre. هاد لي زيكزيرسيس هادو الا فرقتي بين لا فراكسيون و لو نومبر توتال ولا لو نومبر بارسيال. دابا هنا هذا كيتعتبر نومبر توتال، ولكن هذا بارسيال جزئي، وهذا عدد جزئي، والعدد الجزئي زائد العدد الجزئي كيعطينا لو نومبر توتال. ولا فراكسيون عاوتاني لا فراكسيون زائد فراكسيون كتعطينا 1، لان لا فراكسيون توتال كتكون دائما ايتيغال 1 غالبا، ماشي دائما، غالبا. اذا هنا غادي نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 10. effectue les opérations suivantes et simplifie si c'est possible. إذا هنا غادي نديرو لي زوبيراسيون ومن بعد غادي نسامبليفيو إلا كانت لا سامبليفيكاسيون، سينو ما غاديش نسامبليفي. هنا كنشوف هاد ليسباس ما كافيش، دونك انا ما غاديش نخدم هنايا، حيت هذاك المساحه عندنا لي فراكسيون باش نخدموهم ونفهموهم مزيان خصنا ليسباس. دونك هنايا شنو كنلاحظوا بان نو زافون لا سوستراكسيون، هذه لا سوستراكسيون وهذه لا ديفيزيون. دابا الاسبقيه لمن الاسبقيه لما يوجد داخل الاقواس اونتر بارونتيز، هذه كنسبق من داكشي اللي عندي لداخل ديال الاقواس، والنتيجه نقسمها على 3 على 2. دونك دائما الترتيب شنو هو؟ القوه دائما الاقواس ثم الضرب والقسمه عاد الزائد والناقص. هادشي غتشوفوه في السنوات القادمه، حنا ما غاديش ندخلوا فيه بزاف التفاصيل نتاعو. دونك هنايا لا بروميير اوبيراسيون هو نسبق من لا سوستراكسيون. دونك لا سوستراكسيون شنو كتقتضي؟ فاش كتكون عندي اون سوستراكسيون دونك جو في شيرشي لو دينوميناتور كومان، المقام الموحد، ولا لو دينوميناتور ريدوي. اذا هنايا شنو هو المقام الموحد؟ اسكو هذا ملتيبل د هذا؟ لا. هذا ملتيبل د هذا؟ لا. دونك غادي نضربهم بعضياتهم. دونك هنا غنضربهم بعضياتهم. اذا المقام الموحد هو 15. اذا باش مشيت من 3 ل 15 ضربت في 5، اذا حتى الفوق نضرب في 5 تعطيني 5 في 5 25. هنا من هنا مشيت باش نمشي من 5 حتى ل 15 كنضرب في 3، اذا حتى الوسط نضربو في 3 تعطيني 9. دونك دابا هادشي دابا من شنو كنعرفوا على لا ديفيزيون؟ ما عندناش لا ديفيزيون في لي ماتيماتيك، ولكن شنو كنديروا لها؟ كنترانسفورميوها سو فورم دو ملتيبليكاسيون. ومني كنديروا لا ترانسفورماسيون كنديروا لانفيرس ديال هاد لو نومبر، المقلوب هذا كناخذ المقلوب نتاعو. المقلوب نتاعو غادي يكون هو 2 تيير. حولت لا ديفيزيون ملتيبليكاسيون وقلبت العدد اللي قسمت عليه. علاش؟ لان ما عندناش لا ديفيزيون. دونك دابا جو في كونتينيي، غادي دابا ندير عمليه الطرح بين هادو. 25 نقصنا منها 9 شحال كتعطينا؟ 16. اذا 16 على 15 ملتيبليي بار 2 تيير. دونك 16 على 15 نتاكدوا. دونك نحذفوا 5 تبقى 4، نحذفوها. دونك فوالا. دونك هنايا اسكو جي une simplification كنسميوها لا simplification طو، دونك يعني مبكره.
كنسميها لا سامبليفيكاسيون. دونك ما عنديش. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نملتيبليي les numérateurs entre eux et les dénominateurs entre eux. Donc جوج 16 كتعطينا 32 و 15 في 3 كتعطينا 45. Est-ce qu'il y a une simplification? Non, il n'y a pas de simplification. Donc هذه هي le résultat. Donc on a 32 sur 45. Donc on passe. La deuxième opération, donc on a 2 moins 1 cinquième divisé par 3 quarts. إذن شنو عندي la soustraction نيت وعندي la division. دونك لا سوستراكسيون خصني نقلب على المقام الموحد. هنايا كنعرف بان عندي 1 دائما فاش كنحتاجو كنرجعو عدد، كل عدد صحيح فهو كسري وكل عدد كسري ليس صحيح. دونك هذا سي ان نومبر، كل عدد مثلا عندي ما عندوش المقام كنرجع له المقام نتاعو واحد. اذا هنا شنو غادي ندير؟ غادي نوحدو المقام بار 5. دونك باش نوحدو المقام بار 5 عندنا 5 ملتيبل دو 1. Donc je vais multiplier هنا par 5 وهنا par 5 كتعطينا 10 sur 5. هنا هذا غادي يبقى تيل كيلي، وهنا غادي نقلب لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون نرجعها ملتيبليكاسيون، وغادي نقلب ندير لانفيرس. دونك 4 sur 3. دونك دابا غنديرو لا ديفيرونس اونتر البوسط اونتر لي نيميراتور غتعطينا 9 sur 5 multiplié par 4 sur 3. Est-ce qu'il y a une simplification? Oui. أنا بانت ليا كاينة سامبليفيكاسيون بين هذا وهذا. هنايا إلا سامبليفينا هذا اون فا لو ديفيزي باغ 3 غيعطينا 3، وهذا نديفيزيوه باغ 3 يعطينا 1. دونك أنا بالنسبة ليا أو ليو دو ملتيبليي 9 بار 4 غادي ندير ملتيبليو 3 بار 4 و 5 بار 1، وهكذا غنحصلو على ان نومبر كي سامبليفي. دونك 3 فوا 4 5 فوا 1. Donc 3 fois 4 est égal à 12, 5 fois 1 est égal à 5. Voilà, donc هذا هو. ما بقالنا ما نريدويو لأن هذا لي ديفيزور ديالو ما كيتشابهوش مع لي ديفيزور د هذا، سكيفي أنه العدد غادي يبقى كيما هذا. دونك شنو هو الريزولتا؟ 12 sur 5. 12 sur 5. بالنسبة للوبيراسيون سويفونت، donc on va suivre la même méthode. Donc on a 5 sur 2 plus 3 quarts divisé par 9 sur 8. Donc on va suivre la même méthode. On a ce qui est entre parenthèses هو اللي عنده الإسبقية. Donc on va chercher le dénominateur réduit. Donc هنايا je vais changer, transformer la division en multiplication. ثم غندير l'inverse ديال le nombre. هنا le dénominateur كوما شكون هو عندنا هو 5. علاش 5 هو 4؟ لان 4 سي ان ملتيبل دو 2. دونك هنا 4 وهنا 4. من هنا لهنا اون ملتيبلي بار 2، هنايا كذلك اون فا ملتيبلي بار 2. هنا هذا غادي يبقى تيل كيلي. دونك هنا علاش؟ لان المقام ديالو لم يتغير. اذا 10 زائد 3 تعطينا 13 sur 4 multiplié par 8 sur 9. Est-ce qu'il y a une simplification? Oui. هنايا كاينه واحد لا سامبليفيكاسيون اونتر هادو. دونك هنا إلا ديفيزينا هذا بار 4 غيبقى واحد، و إلا ديفيزينا هذا بار 4 غيبقى جوج. دونك أو ليو دو ملتيبليي مثلا 3 فوا 8 13 فوا 8 غنملتيبليو 13 فوا 2. هنايا 1 فوا 9. وهكذا ون سامبليفيي لي كالكول، سهلنا لي كالكول. واخا كاين اللي ما غيتفقش معايا، كاين من بعض الاخوان الاساتذه غيقول لك لا هادشي ما كاينش في. دونك انا بالنسبه ليا سي لا ميثود لا ميور ميثود، سي غانيي لو طون. اما اننا نضربو هادي في هادي ونعاودو كنقلبو على ديفيزيبيليتي من جديد، دونك سي اون بيرت دو طون. دونك هنايا قلنا 13 فوا 2 وهنايا 1 فوا 9. دونك 2 فوا 13 كتعطينا 26 و 1 فوا 9 est égal à 9. دونك عندنا 26 sur 9. Donc l'opération suivante, on a 1 plus 1 tiers divisé par 2 cinquièmes. Donc la même chose. هنايا دائما خصني نعتبر بان كاين هنا واحد المقام. le dénominateur réduit هو 3 لان 3 c'est un multiple de 1. هنا ضربت في 3 اذا حتى هنا نضرب في 3.
وهنا عندي 1 multiplication fois 5 sur 2. دونك قلبت هذه رجعتها multiplication ثم قلبت. دونك هنا تعطينا 4 sur 3 multiplié par 5 sur 2. Donc je vais simplifier هنايا عندنا la simplification entre 4 et 2. هنايا إلا simplifiنا يبقى 1 وهنا إلا simplifiنا par 2 غتبقى 2. Donc au lieu de multiplier مثلا 4 fois 5 نمultiplier 2 fois 5 و 3 fois 1. Donc 2 fois 5 و 3 fois 1 est égal à 10 sur 3. وهنا كنحصلوا على un nombre qui est simplifié. 10 sur 3. Donc voilà tout ce qui concerne l'exercice. On passe à l'exercice 11. Complète le tableau suivant. Donc عندنا هنا donc حنا شفنا في البداية ديال السايونس واحد لو نومبر إلا بغينا يعطينا 1 شنو خصنا نضربو هذا؟ خصنا نضربوه في لانفيرس. علاش؟ لأن 3 فوا 5 فوا 5 سور 3 إيت إيكال 1. دونك لو نومبر فراكسيونير اللي نضربو فيه هو 5 سور 3. إذن هذا إلا ضربتيه في 5 سور 3 غيعطيك 1. دونك دابا نطبق هادي. دونك 120 120 ملتيبليي بار 5 سور 3 ونلقى النتيجة. دونك شنو غادي ندير؟ عندي 120 يعني 120 فوا 5 سور 3. 120 إلا قسمتها على 3 كتعطينا 40. 40 في 5 كتعطينا 200. دونك لو نومبر هنايا هو 200. إذن هنا هاد البروبليم هذا غنشوفو شنو عندنا. عندنا لا فراكسيون، ولكن لا فراكسيون سي اون بارتي، وهنايا لا ماس سي اون بارتي. إذن هنا عندنا بارتي وعندنا بارتي، وهنا كيسولوني على توت يعني لو توتال. إذن نرجعو للطابلو اللي هنايا. إذن هادي سي اون فراكسيون وهذا العدد الذي يكافئ ديك لا فراكسيون. ولكن إلا بغيت لو تو في الأعداد الكسرية قلنا بأنه هو لو 1. إذن دابا إلا بغينا حنا السؤال ديالنا هو لا ماس توتال. هذه لا ماس بارسيال ديال 3 سانكيام ديال لا طابليت. وهنايا إذن هنا شنو غادي نديرو؟ دونك اون فا ملتيبليي في لانفيرس. داكشي اللي درنا هنا. دونك غناخدو فاش كنبغيو نمشيو في هذا الاتجاه هذا، عندي لو نومبر توتال وبغيت نمشي في هذا الاتجاه كنضرب في هادي في 3 سانكيام. ولكن دابا حيت غاديين في عمليه عكسيه اذا غنضرب في لانفيرس. دونك ديك الشيء علاش عندنا 120 اون فوالا ملتيبليي بار 5 سور 3. ماشي بحال ليكزيرسيس اللي فات كان عندنا لو نومبر توتال وبغينا نلقاو لو نومبر بارسيل ديال لي بيرل. فاش ضربنا في 2 تيير، ما ضربناش في 3 سور 2. دونك وبالتالي هنايا غادي نحسبوا هذه باش نلقاو لا طابليت لا ماس نتاعها. دونك عندنا 120 multiplié par 5 sur 3. nous avons déjà calculé هذه. دونك كتعطينا 40 fois 5 est égal à 200 غرام. إذن هذه لا ماس توتال وهذه لا ماس بارسيال وهذه لا فراكسيون بارسيال وواحد هي لا فراكسيون توتال. إذن هنا الموضوع ديال اليوم هو أننا نفرقوا بين لا فراكسيون توتال اللي كتساوي 1 ولا فراكسيون بارسيال جزئية، وكذلك لو نومبر توتال ولو نومبر بارسيال. إذن هنايا باش كنمشيو من هذه لهذه غادي نلخصوا الدرس. إذن عندنا نعطيو واحد ليكزومبل. مثلا أنا عندنا في القسم مثلا اون كلاس فيها لو نومبر توتال ديال التلاميذ 30. لو نومبر توتال ديال لي زيليف 30. وعندنا مثلا إذن هذا كيمثل لنا 1. وعندنا 2 تيير. 2 تيير هو لو نومبر دي 2 تيير لو نومبر دي غارسون. دونك إلا بغيت أنا شحال كيمثلوا لي غارسون شنو غادي ندير؟ دونك غادي نضرب في 2 تيير. دونك 30 غادي نضربوها في 2 تيير غادي تعطينا 60 sur 3 est égal à 20. دونك 20. دونك هذا إلا بغينا نحسبو لو نومبر ديال لو نومبر بارسيال يعني جزئي. وعندنا العكس مثلا عندنا 30 عندنا نديرو عملية عكسية
دونك دابا مثلا عندي 10 وعندي 1 وعندي 1 تيير، عندي 1 تيير ديال لي في، وبغيت انا لو نومبر توتال ديال لي زيليف. دونك فاش غادي نضرب، كنضرب في لانفيرس، دونك 3 sur 1. دونك 3 fois 10 fois 10 est égal à 30. دونك هذا هو الموضوع ديال اليوم. دونك كنضربو في لانفيرس فاش كنبغيو نلقاو لا بارتي توتال، لا توتاليتي، وكنضربو في لو نومبر بارسيال، لا فراكسيون بارسيال فاش كنبغيو نمشيو لا بارتي. دونك فوالا سي لا فان de هاد لا سيونس، وهذه هي النهاية نتاع هاد لا لوسون كونسيرنون لي فراكسيون، لا مولتيبليكاسيون، لا ديفيزيون.